السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حلوين؟ وحشتوني جدا جدا. اهلا بكم في قناتي سنة اولى طبخ مع حورية. النهاردة ان شاء الله هنعمل وصفة جميلة جدا، انا اول مرة اعملها. بصراحة النتيجة طلعت حلوة جدا وطعمها عجبني ومش هبطل اعملها كده بالطريقة دي. هنعمل مع بعض الرز بلبن في الفرن في الفخار. يلا بقى اخش اقول لكم على المقادير، بس قبل بقى ما اخش على المقادير عايزة منكم ايه؟ برافو عليكم اهو، لايكات كتير كتير. معايا كيلو من اللبن، عليه مج من السكر، ومج من الرز غسلته ونقعته زي ما انتم شايفين كده شويه. كل حاجه بنفس المج، عايرت بيه كل الحاجات اللي انتم شايفينها دي. ومعايا هنا مج الا ربع من اللبن برضو غير الكيلو بتاعنا. ومعايا هنا كمان مقدار مج برضو الا ربع كريم شانتيه. ومعايا فانيليا، والفانيليا دي حسب الفانيليا حسب الرغبه، لو حابه تحطي، مش حابه خلاص. ومعايا قشطه، القشطه دي مش معلبه، القشطه دي شايلاها من على وش اللبن، يفضل كتير تبقى من على وش اللبن. ومعايا كمان نشا. يلا بينا على البوتاجاز ونخش في حلتنا. اول حاجه احط الرز. ماما على طول دايما تقول لي ما تعمليش الرز بلبن غير في حله الومنيوم، مش عارفه ليه، وانا على طول بعمله في الحله الالومنيوم. سامعه كلامك اهو يا ماما. احط كمان معاه مع الرز كوبايتين كده من الميه علشان يستلق فيه كده براحته وعلى الهادي، علشان ناكل احلى رز بلبن. وهحط كمان معاه كده معلقه من السكر علشان يخلي الرز مسكر زيكم كده. تمام. وهقلب بقى كله مع بعضه كده وهسيبه بقى يستلق على الهادي خالص. كده ابتدى زي ما انتم شايفين اهو يشرب ميته. انا هحط اللبن وهو سوى الا ربع كده عشان بقيت السوى بتاعه يستوي مع اللبن. تمام. اهو ابتدى خلاص كده شرب كل المية بتاعته زي ما انتم شايفين اهو. هبتدي بقى ان اضيف عليه الحليب او اللبن. هضيف كل الكمية. طبعا هو من التلاجة مش مغلي زي ما انتم شايفين كده اهو. هضيفه بقى واقلب كده علشان لو في رز لازق ولا حاجة يطلع معايا بسهولة اهو زي ما انتم شايفين كده. وهعمل ايه تاني؟ هنحط لايك. هجيب كمان كريم شانتيه واحطه عليه قبل برضو ما اللبن معايا يسخن اهو. هحط كل الكمية اللي معايا. بصراحة كريم شانتيه انا اول مرة اجربه بيه في الرز بلبن، وبجد طلع حلو جدا، عجب زوجي وعجب الاولاد يعني. بصراحة مش هبطل اعمله كده، مش بشكر والله ان الوصفة، بس انا اول مرة اعمله بالطريقة دي وطلع جميل جدا. هبتدي ان ادوب النشا كده زي ما انتم شايفين على اللبن. تمام. وهضيف معاه كمان السكر. فحطي لايك يا سكر، اللي هيحط لايك يبقى سكر. وهدوب كله مع بعضه كده. وهضيف كمان معاه شوية من الفانيليا. لو عايزة تحطي فانيليا اكياس مفيش مشكلة. انا هحط نقطتين لان هم مش بيحبوا الفانيليا تبقى غالبة على الطعم الاساسي. فيدوبك كده احط نقطتين بساط جدا. اهم زي ما انتم شايفين الحبة اللي انا حطيتهم نقصت منهم كمان كده. تمام. وهحط كمان معاهم القشطة اهو، كمية قشطة كويسة. وهقلب كله مع بعضه. وهسيبهم بقى ايه مع الكلام اللطيف اللي احنا حطيناه ده كله يغلي بقى مع اللبن، والدنيا ايه تتظبط معانا. نكون احنا غسلنا البرامات بتاعتنا وظبطناها ونشفناها، وكمان سخنا الفرن علشان اول ما الرز بلبن بتاعنا يتظبط هندخله الفرن. هضيف هنا بقى على الكوبايه الا ربع اللي انا قلت لكم عليها في اول الفيديو اللبن. دي هنحط عليها النشا، كميه النشا كلها اهو زي ما انتم شايفين كده. وهبتدي ان ادوب النشا في الميه. في ناس طبعا ما بتحطش نشا خالص على الرز بلبن. انا جيت عملته على فكره مره كده وطلع معايا سايل جدا وما مسكش يعني. مره عملتها ومش هكررها تاني عشان ما سمعتش كلام ماما. هي بصراحه ماما بتعمل رز عالمي. اه زي ما انتم شايفين كده الرز بتاعنا ابتدى يغلي كده خلاص. هحط بقى النشا بتاعنا وهقلبه كده تقلبتين وهطفي عليه كده. خلاص الرز بتاعنا تمام مستوى والدنيا كلها تمام.
واللي مامته برضو بتقول له اعملي الرز بلبن في الحله الالومنيا، يا ريت يقول لي في الكومنتات. انا كده خلاص غسلت البرامه زي ما انتم شايفين. هبتدي ان اضيف فيها بقى هضيف فيها الرز بتاعنا اهو. هضيف بقى البرام اللي قدامكم دول كلهم يا دوبك على قد كيلو اللبن بالظبط. هبتدي كمان امسح بقى كل الزوايد اللي انتوا شايفينها على الفخار دي عشان ما تعملش برضو ريحه شياط كده. وهدخل بقى كل الفرن واوريكم في الشكل النهائي. فانت تعملي ايه؟ حطي لايك اهو. ده بالشكل ده كله. دي كل الطواجن اللي انا عملتها كده يا بنات. اكون خلاص خلصت. يا رب تكون الوصفه عجبتكم. والرز بلبن بصراحه طلع جميل جدا. اتمنى ان انتوا تجربوه. انا فتحت عليه الشوايه، هو خد وقت شويه لان الفرن بالكهرباء. فما تنسونيش بقى في اللايك وتشتركي في القناه وتفعلي الجرس. ولو ما عجبكيش حاجه في الفيديو يا ريت تكتبي لي في الكومنتات، وبرضه حطي لي لايك، واشوفكم على خير.